السلام عليكم، نتمنى قاع تكونوا غايه. في لا فيديو تاع اليوم بغيت نشارككم كما شفتوا في العنوان روتيني المسائي في الاقامه الجامعيه بعد ما نولي من القرايه من الجامعه. هنا اليوم خرجنا شويه بكري، alors قلت جو بروفيت لوكازيون ونشارك معكم هاد لا فيديو. لا بروميير شوز اللي نديرها بيان سور نبدل قشي ومن بعد نتوضا. هنايا كما راكم تشوفوا راه كاين الماسك، في الحمد لله نعمه كبيره راهي اليوم. نتوضا وموراها نصلي. دي فوا كي نجي روطار يكون باقي فيا الظهر والعصر. مي اليوم كما قلت لكم في الاول خرجنا بكري، سكيفي كان باقي فيا غير الظهر. صليت ومن بعد هنا بلعت الريدو ومشيت ديت قيلوله صغيره تاع واحد نص ساعه باش نقد نعاود نكمل لا جورني نتاعي. دي فوا كي نجي روطار شغل كيما نخرجوش بكري نتقهوى الاول باسكو نكون جيعانه بيان سور، ومن بعد عاده نريح. ومن اليوم كيما قلت لكم خرجنا بكري، هبلتكم بها هذه خرجنا بكري. ريحت الاول ومن بعد عاده كي نضنا تقهوينا. وبويس كان كاين الماس كيف انا اوبليجي باش نسيقو. شوفوا لا شامبر في الاقامه الجامعيه كتر من الماعن في الدار، تسيقي هذوك ابخي ساعه تلقايها مسخه. الوغ حنا نسيو كل خطره نسيقو نهار بنهار ولا باش نكونوا بلوز اليز في لا شامبر، باسكو لا شامبر وحده تقراي فيها تاكلي فيها ديري فيها كلش بيان سور غادي توسخ بالخف. ومن بعد هنا مور ما تسيقنا وتنقات الحاله خرجت للبالكون. البالكون هو اجمل بلاصه في لا شامبر تاعنا، زيت فيها النص. قابلت هاد المنظر الجميل وخرجت نقرا هاد الكتاب. ومن بعد مشيت نقرا لي كور نتاوعي. ننصحكم حاجه انه ما تلموش لي كور حتى لي زيكزامان، تقولوا معليش خلو حتى لي زيكزامان، غادي ديروا لي نوي بلونش باطل، تعياو باطل لي ديبرسيون وتلقاو روحكم نص الصوالح فاتوكم ما تكونوش فهمتوهم مليح. سكيفي كل خطره تفكروا شويه لي كور نتاوعكم. من بعد هنا مور ما قرينا شويه ريفيزينا، هنا نوجد روحي باش نهودو للريستو. الريستو حنا عندنا يحل من 6:30 ل 7:30 ابوبخي. هنا كانت بالك 7. وبيان سور بلا ما نساو الفرشيطه والمغرف دايما حاضره للريستو. هادي مور ما خرجنا من الريستو نسيت باش نصور لكم شا داروا لنا في الريستو. مي داروا لنا حاجه ما عجبتنيش. داروا لنا بطاطا باللحم ما عجبتنيش، حاشا نعمه ربي. ابار كليت سلاطه ولي فخوي داروا لنا التفاح. حنا دائما انا وصحاباتي كي نخرجوا من الريستو نقعدوا في لاكور نجمعوا نشيخوا نهضروا شويه قبل ما نطلعوا لي شامبر ونتنفسوا تاني شويه هوا نقي. ومن بعد كيما قلت لكم العشاء ما عجبناش، سكيفي انا اوبليجي نديروا حاجه نتعشاوها. هنا درنا غير سباغيتي حاجه خفيفه. ننصحكم حاجه انه قبل ما ديروا لي بات في الماء خلوهم يغلوا مليح مليح وديروا الملح، من بعد عاده ديروا لي بات نتاوعكم باش ما يتعجنوش. وفي الوقت اللي كانوا يطيبوا فيهم لي بات درنا انا وصاحبتي بلوتو نلعبوا هاد اللعبه تاع ولد وبنت وحيوان ونبات. ليسونسيال فوتناها غير ضحك. هي جابت لي حيوانات من راسها وانا جبت لها نباتات من راسي. ليسونسيال ننصحكم تلعبوها، سي فغي حاجه تاع بكري فيها شارم شباب. واتفقنا انا وصاحبتي قلنا كي نكملوا كاع جوغ اللي تربح اللي تخسر بلوتو هي تغسل الماعن. مي هي ربحت وهي غسلت الماعن، سكيفيك شغل ما درنا والو. اي فوالا هنا السباغيتي نتاعنا طابت. هما دايرين في لابواط نتاع السباغيتي طيب ابخي 12 مينوت. في لاسيتي وفي الريزيستانس قعدت فايت نص ساعه. ليسونسيال خليتها تصفى ومن بعد هنا بغيت ندير اون صوص مع الطون، ما نديرهاش غير مع الطون وحدها. هنا درت شويه توم خليتها تنقله مليح ومن بعد زدت الطوماطيش ومن بعد درت لها غير الملح والفلفل الاسود خليتها حتى تنقلها مليح تطلق لاسيديتي نتاعها. ومن بعد عاده نزيد لها الطون تاعي ومن بعد نزيد الكميه تاع سباغيتي نتاعي ونخليها تزيد شويه تنقلها مع هذيك لاصوص باش تطلق فيها البنه. تاني نتوما ديروا كيما هكا نيمبورط كيل بات تبغوا ديروها
ديروا اون صوص وخلوها تنقله معاها باش تطلق البنه نتاعها في لي بات نتاعكم. وفوالا الريزولتا. بون ماشي حاجه كبيره، حاجه عاديه تاع خفيف ظريف. بيان سور دائما راكم تشوفونا ناكلو فوق كرسي، لا غالب هذا شطارنا فوقاش ناكلو. ومن بعد راني نجبد هنا من البلاكار المظلم الجل نيتوايون وبغوص دون تاعي بيان سور باش نغسل. اللي كانوا يتبعوني قبل عارفين باللي نغسل بسيتافيل، مي دوكا بدلته لي الطبيبه باسكو ما وليتش نلقى سيتافيل، مي ميم اورياج خرج لي على وجهي. وهنايا قبل ما نرقدو بيان سور قبل ما ترقدو في ليسيتي ما تنساوش تبلعوا الطاقه وتبلعوا الباب. حنا ما نديروش الريدو كاع باسكو انا ما نبغيش الحاجه مظلمه. وتصبحوا على خير.